كل شيء ها مشي تك مرته شدت تكية مرتي في الحمام قالت لها هي قل له عاد يضرب روحه قلت له شوف هي يضرب روحه يبقى يتكلم راجلك تقول له عاد يمشي يشوف طبيب لعل ما يذنيش رجعوني ما نذنيش انا المكي بالهلال وليك ما نذنيش انا تو المكي بالهلال ما نذنيش ولا والله كانوا يتهيبوني الحق ما ترحمت كان كذر له حم على زكية هي حبلت وانا فرد وليت الفيس وليت نشاكة في البلاط كان يتردو كند ما شاكة نظم ما شاكة هنستو جماعة هنستو مرتي حبلة رو تعا اخويا مرتي حبلة رو ولا بالحق مرتي حبلة انا اخويا مرتي حبلة رو سمعني عايش خويا مرتي حبلة قال ايش يمني لا قلت كبر مرتي حبلة ندخل القهوة هكا تقول ندخل القهوة نحط يدي لازم تجيب لي قهوة بالحليب مرتي حبلة بالحليب اما المشكلة جاي الوحم متاعها عليا الوحم متاعها جاي عليا انا قد ما نحبوش ناكرهو ما خيب منظرو ما نثير ريحتو يا زكية قلت له انا ما انت رانا المك ابعد عليا ما تقربنيش وعليا ابعد ما انت الريح يا قلت له زكية شوية عرق هذاك تو شوفيت لكن خش من قدامي بعدوا عليها ولي داخل عليها مدويات وحمام عربي جلدتي تفلقت بالعقاقر خرجت من الحمام مشيت طول صاحبي عزوز يا عزوز يا عزوز يا عزوز يا عزوز قلت له مازلت شمشم مازلت عندي ريحة قال لي مازلت ها قلت له زعما ريحة ايه قال لي تقول عليها ريحة خوف خوف قلت الخوف عنده ريحة قال لي عنده ريحة كريهة زاد قلت له انا ظاهر علي اللي انا خايف من مرتي قال لي مش ظاهر عليك برك قلنا انا عاد جبنا لها طبيب قلنا يلزم نجيبوا لها طبيب شنو نعمل جاء الطبيب طول دخل قال هذه حالة عربية تتعدى بطول المدة صافي 15 دينار يا ودي اللي بعده شنو الريحة الحق ما تهنيت كان كيف ولدت زكية هي ولدت زكية وانا ترحمت مشيت لها عند الكلينيك نجري مشيت نجري للكلينيك قلت لها هز بوكي نوار هكا حطيت النوار هكا قلت لها زكية لازم قالت لي ادخل قلت لها مين انا ندخل قالت لي ادخل شبيك خايف مني قلت لها مين شكون يعرف قلت لها مين فيش قالت لي شبيك يا مكي مش كنت تقول يا زكية ان شاء الله تحبل وتجيب بنية برشا بالهناء بالسعد بالذكاء انا قلت هالكلام قلت لها عاد انا قلت وليد قلت بنية هي بنية ولا وليد كله كيف عندي قالت شبيها البنية مش بنية قلت لها بنية بالعكس انا نحب البنات انا نموت على البنات انا حياتي بالبنات نموت عليها قالت لي با عايز تحب نسميها قلت لها مش تسميها انت قالت لي انت بوها تسميها انا بوها بو نسميها احمد نسميها سهارة سكواسة شو؟ قلت له سهارة قلت له سي ان بو كلاسيك شو كلاسيك؟ اها عايش قلت له سهارة سهارة بيه راك بالعكس عليها اسم امي قلت له نسميها عزة من الوقت تصور فيه مش علاش تصور فيه؟ علاش؟ قلت نسميها عزة قلت كون نسميها سهارة وانا نسميها عزة وانا نسميها سهارة وانا عزة وانا سهارة انا نسميها سهارة انا ابوها انا ناقص انا نسميها سهارة وانا كي قلت سهارة تتسمى سهارة كما يثبت لي لا لعب خد سهرة سهرة وتسميت عزة محلاها بنتي عزة محلاها بنتي عزة ضحاكة هكا فرهودة محلاها نورت علينا الدار حبتني في الصغار هكا تلقاني ضحكة من عزة هكا تنسيني في التعب وما فيه تلقاني نروح نجري من الخدمة قول لا لا يا ولدي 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 لا لا مش بيبران انت هاي عايش انت شو طلعك هادي هاي طلعك هادي من طوة عم تتشعر فوق